مرحبا بكم. معكم مدام نجاة العوامي. اليوم جبت لكم وصفه بزاف هايله ومليحه تحبوها. كي تشوفوا الغلو هذا واش تقولوا؟ اليوم جبت لكم الكسره اللي يحبوها بزاف الناس. الوغ اليوم تفضلوا معايا نروحوا نشوفوا المقادير. كسره بنينه وسهله وفي متناول الجميع، تقدروا ديروها ا تو مومون. مرحبا بكم معايا في مطبخي ونبداو الكسره تاعنا. المقادير تاع الكسره هي عندنا 250 غرام تاع الفارينه، 250 غرام تاع السمولين دقيق رطب كامل هذاك الرقيق، عندنا 150 غرام تاع الدقيق المويان، عندنا مغرفه تاع خميره تاع الخبز، عندنا مغرفه تاع لا بودر دو لي حليب غبره، عندنا مغرفه سكر، عندنا 3 مغارف حتى ل4 تاع الزيت يعني ذو نوعيه جيده، 100 غرام تاع زبده غامولي طريه درجه حراره في الغرفه، ماء دافي، الملح والسانوج. يعني هذه طريقه مبسطه جدا جدا. باش نبداو اما على هاد الكسره واش نسحقوا فيها، نخدموها في لو بيتران نخدموها بلوكا بلا فوي، نخدموها بلا فوي. واش نديرو؟ هذه تري فاسيل. نحكم 250 غرام دو فارين مصيره، نديرها لداخل لو بول تاع لو بيتران. هنا راه كلش موزونه، عندي لي 250 غرام تاع السمولين رطب لداخل، نزيد لهم 150 غرام تاع دقيق المويان. بعد ما كملت الخميره تاعي مع السكر، راكم تعرفوا التفاعل تاع الخميره والسكر، نحطهم كيف كيف في مضرب واحد. بعد على الملح، الملح نحطوه وحده. الملح نتوما ما عندوش ميزان، انا نعطي لكم كسره هذه، ديروا هكذاك قريصه تاع الملح حتى 3 على حسب الذوق تاعكم. عندنا غبره الحليب نحطوها معاهم، 100 غرام تاع زبده طريه هاكا تشوفوها غامولي، كلش نديروه على خطره. هاد الكسره سهله مهله، واللي تحب تعجنها بيدها ما عليها تتبع كامل المقادير وتطمها بالماء دافي. ندير كامل هذيك الزبده، الكميه تاع الزبده فوالا. نزيد دوك 3 مغارف تاع الحليب بليتو تاع الزيت 3-4 كويير سوب هامليك. واش ندير دوك؟ جو في سابلي سانوج، ما نساوهش. اللي يحب يدير اللي ما يحبش، انا نحب السانوج في الخبز، نيمبورط كال بان نحب السانوج، نحب الزرارع. فوالا راني درت كامل لي زانغريديون تاعي. درت هذيك لا فوي تاع البيتران. دوك نديرو نبدا بروميير فيتاس. جو في فير لو سابلاج، نصابليه قبل باش نبدا نزيد الماء بشويه بشويه. الماء دافي هاولي قدامكم راهو دافي. كي يدخلوا لي كامل المواد يتخلطوا لي، نبدا ندير الماء، نتحصل على عجينه القوام تاعها يكون رطبه. دوق الحاصون تشوفوا كلش قدامكم. نبدا نزيد شويه في لافيتاس. القوام تاع العجينه تاعي نحبس سي بون. هاوليك القوام اللي جاني تشوفوا طريه. وهذا كيما نقولوا كسره اكسبريس، ما تخمر ما تمتم نشكلها. هاد الكميه تجيني 2 خبزات. شوفوا كيف جاتني طريه بزاف شابه. لاباط نحطها سور لو بلان دو طرافاي وندوزو نحلوها. هاي لاباط تاعي كيفاش جاتني، القوام تاعها راني نقول لكم طريه بزاف. واش ندير؟ نحكم بابي كويسون. تبعوا مليح هذه الخطوه. نقسمها اون دو، يعني يكونوا قد لي دو بول تاوعي، كل وحده نحلها في البابي تاعها. نبدا بهذه. شوفوا واش ندير، تبعوا مليح هذه الخطوات مهمين. لو غولو تاعي بسم الله ونحلها. هاي ليك
وهذه توجد تمتم، يعني تكوني طيبي في العشاء تاعك توجديها كسره ما شاء الله. يعني تجربوها. الكميه اللي عطيتها لكم تجوني قيس 2 خبزات. واللي حبت تضاعف المقادير نسقموها هنا، اللي تحب تضاعف المقادير باش يجيوكم 4. وهذا البابي كويسون يعاوننا بزاف باش ندوروها، باش على بيان نقول لكم خدموا سور لو بابي. ميم كي نرفدها للطاجين نرفدها بالبابي باش ما يطيحليش لا فورم تاعها. هذا هو لو رول تاع لو بابي. السمك هكذاك شوفوا لهنا درت واحد يعني الارتفاع تاع الخبزه درتها واحد 2 سنتيمتر انفيرون. سخون نديرو مويان كان افودو مقبل ونخليها راهي طيب سور لو بابي. هذا هو السر تاعنا باش تنجح لنا هاد هايليك هاي طيب ما نمسوهاش ومن بعد ندوق غير بالبابي. نديرو البابي هكذا باش تحمر لنا كامل من النواحي. الوصفه تاعنا ونهايه الفيديو راهو خلاص. ان شاء الله تكونوا تبعتوا المقادير خطوه بخطوه باش تنجحوا في هذه الكسره. راني قطعتها قدامكم، تناولوها بزيت الزيتون واش نقول لكم روعه. ولا ندير لكم هكذايا الطرف هاوليك نقسمها قدامكم بزاف طريه. يعني هذه بزيت الزيتون واش نقول لكم بنه وصحيه. هاوليك الزيت يعني باش يكون التفاعل دق الجرس لي كومونتير باش يصلكم كل ما هو جديد. نقول لكم سلام، الى الملتقى مع فيديوهات اخرين ونتلاقاو في ساعه الخير ان شاء الله.